أهلا بيكم في مطبخ سلوى جودة. أرجو الاشتراك في قناتي وتفعيل الجرس، وما تنسوش اللايك والشير وتعليقاتكم الجميلة. وتعالوا نشوف وصفة النهاردة. السلام عليكم، أهلا بيكم حبايبي متابعيني في مطبخ سلوى جودة. النهاردة حبايبي عاملة لكم فتة الكوارع. احنا في شهر طوبة، وعاملة لكم فتة الكوارع بالتكات بقى، بالتكات بتاعت سلوى جودة. تحفة تحفة تحفة. ويلا بينا حبايبي نشوفوا الفتة الهايلة دي والكوارع الجميلة دي اتعملت ازاي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. اللهم اجعل يومنا عاطر بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. بسم الله ونستعين. حبايبي النهاردة جايبه لكم حاجة كده من فواكه المذبح، وانا عارفة ان في ناس كتير مش بتحبها، بس هي بنعملها بطريقة جميلة جميلة. وخلت يعني كان عندي جزء من ولادي ما بياكلهاش، بالأمانة بقوا ياكلوها من جمالها وطعمتها. أول حاجة حبايبي، طبعا انتوا شايفين دي الكوارع. قبل ما أبدأ في أي حاجة هكلمكم على فوائد الكوارع. الكوارع حبايبي علاج فعال لخشونة الركبتين. ناس كتير عندها خشونة، أغلب الشعب المصري بيعاني من الخشونة. شوربة الكوارع المادة الجيلاتينية اللي فيها هي دي علاج الكوارع. ويعني اكتشفت ان اجدادنا دول كانوا ناس علماء واحنا ما نعرفش، لانه كان يقول لك ده الكوارع حلوة للركب. طب هم جابوا المعلومات دي منين؟ يعني بالامانة بجد بجد كل يوم بكتشف ان اجدادنا دول كانوا علماء بصحيح. ففعلا فعلا دلوقتي بقوا دكاترة العظام يوصونا بشوربة الكوارع، بتعوض النقص. هي الخشونة دي عبارة عن نقص المادة الجيلاتينية اللي بتبقى بين المفصلين بتوع الركبة. فالجيلاتين اللي في الشوربة ده هو اللي بيعوض الجيلاتين ده. شفتوا بقى هي مفيدة قد ايه؟ نيجي بقى عشان ما اطولش عليكم، بس انا حبيت اقول لكم على المعلومه المهمه دي، عشان اللي يعني بعد الشر عليكم كلكم اللي بيعاني من خشونه يحاول يشرب شوربه كوارع والجيلي برضو. بس الفوائد بتاعت الكوارع اكتر لانها حاجه طبيعيه، ما فيش ايد دخلت فيها. تمام يا حبايبي. نيجي بقى لتنظيف الكوارع. انا فركتها بقى بالملح والدقيق، مش قادره اقول لكم. وانتي يا حبيبتي بتنضفي افركي كده بصبعك الابهام كده، هتطلع معاكي رواسب. وغسلتها بميه سخنه، احنا في طوبه بقى ومش قادره احط ايدي تحت الميه الساقعه، غسلتها بالميه السخنه بالامانه بقت زي الفل. وعايزه اقول لك برضو على حاجه، لما تلاقي فيها شعر ما تشيطهاش على البوتاجاز عشان بيغير طعمها. حكيه بالسكينه بالراحه كده هيطلع معاكي بالسكينه كده، ونحك شويه كده. وانا عملت كده دلوقتي وبقت زي الفل. تمام. وبلاش نسلقها لو فيها شعريه ولا اتنين غلط، لان الشعر ده حاجه مش يعني حاجه ضاره لينا. ضروري تتخلصي من الشعر الاول. لو فيها كده احيانا الجزار بينسى كام وحدايه كده. معلش انا طولت عليكم، بس هو كلام يعني يفيدكم ويهمكم. نيجي بقى للاختراع بقى الجميل بقى اللي انا قلت لكم عليه في وصفة الفراخ المحشية، الطحينة والليمون. تعالوا بقى معايا. انا غسلتها، فركتها بالدقيق والملح وغسلتها كويس جدا، شايفينها زي الفل اهي. وتعالوا بقى شوفوا الاختراع اللي انا هعمله لكم دلوقتي. حبايبي نيجي بقى للخطوة الجميلة دي اللي بتخلي الكوارع يعني تزيد حلاوة 360 درجة. الخطوة اللي انا هعملها دي، بغلي مية. احنا طبيعي كده عامة كنا بنغلي مية ونغسلها كده فيها ونفضيها. دلوقتي المية دي بقيت اضيف لها حوالي معلقتين 3 طحينة وعصير ليمونتين كبار، وبحط القشر في المية وبغلي فيها الكوارع شوية. بالامانة مش قادرة اقول لكم بتخلي طعمها ايه. بالامانة تحفة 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 تحفة. وفي حاجات كتير دلوقتي بقيت اغليها في مية وطحينة. تمام. دلوقتي المية بتغلي اهي، وانا معلش عشان انا اللي بصور هنزل بالكوارع واوريها لكم. يا حبايبي انا نزلت بالكوارع في الخليط اللي انا عاملاه ده. بجد باكد عليكم بيغير طعمها خالص. واغلب الفواكه المذبح اعملوها كده.
والكبد والقوانص. قبل ما تعملوها اعملوا نفس الخطوة. تحفة تحفة. معلش البخار بيغيم على الكاميرا. اغسلوها كويس، وبصي تاخدي مية كده وتقلبي كده كام غلواية كده، مش هيجرى حاجة. ونغسلها بعد كده بمية سخنة. عشان حبايبي اللي اول مرة يشوفوني، ما تحطهاش في مية ساقعة تاني. اي لحوم اي حاجة اتغسلت بمية سخنة ما ترجعهاش لمية باردة تاني. بصفة خاصة بقى ان احنا في طوبة والمية نازلة تلج على حنفية السخان على طول. تمام. وبعد كده بقى هجهز المية والبهارات والتوابل واوريها لكم. حبايبي انا جهزت التوابل. لوري حبايبي واحدة ليمون صغيرة، انا من اي واحدة صغنونة قوي بس الكاميرا مكبراها شوية، وفلفل اسود وفصين مستكة وحبيتين كبابة صيني، حبيتين بس، وخمس فصوص حبهان وضروري تفتحيهم. حبايبي انا ما قلتلكمش على الجزر. الجزر ده يعني من ضمن البوكيه جرنيه بتاع اللحوم والفراخ. ولو في عود كرفس كمان تحطيه بيبقى تحفة. بصفة خاصة مع الفراخ البيضة بيخلي شوربتها تحفة. صدقوني انا كنت برمي شوربة الفراخ البيضة دي بعد البوكيه جرنيه ده، بيخليها تحفة. دي معلومة زيادة كده يا حبايبي من عندي. وهنزل للجزر ده انا بغسله وبنضفه وبفرزه، هنزل بيه برضو على الشوربة. وعايزة اقول لكم على معلومة. في بعض بناتي بيخلطوا الفلفل الاسود بالملح ويشيلوه. لا يا حبايبي، ضروري تخلوا برطمان فلفل اسود بس، عشان ما يأخرلكيش تسوية اللحمة وينشفها لك. الملح بينشفها، بنحطوه في الاخر خالص. تمام كده حبايبي. انا نزلت بكل التوابل والبصل، وهنزل بالجزر. وعايزه اقول لكم هي خلاص غلت وخدت حقها في الغليه. هحطها على العين الصغيره، مش هقولك بقى السهرايه عشان الحله ما شاء الله كبيره، على العين اللي اكبر من الصغيره خالص، معرفش رقم كام بقى اسمها. هحط على العين اللي اكبر من الصغيره وههدي النار خالص واسيبها تستوي براحتها. تمام يا حبايبي. ارجع لكم بقى بعد ما تستوي ان شاء الله. يا حبايبي الكوارع استوت. شايفين مستوى المية قد ايه؟ عارفين ليه؟ عشان انا مهدية عليها النار خالص ومغطياها. التغطية دي اكنك بتسويها على البخار، كتمة البخار دي. بس متفضليش بقى كل شوية تشيلي وتحطي الغطا. سيبيها بقى ساعتين 3 كده، ما تشيليش الغطا خالص، بس تكوني عطياها حقها في المية كويس عشان ما تنشفش. تمام يا حبايبي. وشايفين المية اهي كتير فيها الشوربة اهي. مش قادرة اقول لكم بقى جمال الريحة بتاعتها من التوابل والاضافات اللي احنا حطيناها. وانا بقى دلوقتي حبايبي هي استوت، هنزل بالملح. تمام. ادي الملح اهو، واسيبها تزبط شويه. وزي ما قلت لك ممكن تعمليها من بالليل وتديها غلوتين وبرده تكتمي الغطا وتطفي عليها وتسيبيها، وتاني يوم تكملي تسويتها، مش هتاخد وقت معاكي كبير. وايه ده حبايبي اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. اقلب الملح. بسم الله الرحمن الرحيم. مش قادره اقول لكم ريحتها. بصوا الشوربه جميله ازاي، عشان الغسيل اللي احنا غسلناه والطحينه. بصوا شوربتها زي الفل اهي، تحفه. واكمل بقى بقيه الوصفه وارجع لكم. نيجي بقى حبايبي لدقه الخل والثوم الاسكندراني بتاعتنا. احنا اغلب الاسكندرانيه ما بيحطوش صلصه، خل وثوم بس، وبتبقى خفيفه وجميله جدا. حاولوا تجربوها تبقى روعه. ونطعم كده بس بحبه زيت نباتي كده صغيرين. تمام. ضروري السمنه البلدي في دقه الخل والثوم يا حبايبي. تمام اهي. وانا بقى دقه الثوم فرماه ومجهزاه. اجي بقى حبيبي انزل بالثوم كده. بصوا حبايبي الثوم مش هيبقى احمر، مش هنحمره عشان طعمه ما يمررش، ياخد بس يا دوبك كده اللون الذهبي الفاتح قوي.
كام تقليبه كده وتشوفوا انا هعمل ايه. شايفين يا حبايبي لون التوم؟ انزل بقى كده بالخل. معلش انا هبعد الكاميرا عشان البخار. دي اهم تكه في الفته الاسكندراني بتاعتنا يا حبايبي. تمام. انزل بخل تاني اهو، هو الخل اللي بيحليها، خل والثوم. تمام يا حبايبي. انا حطيت الخل اهو وحبه شوربه، عليه شويه شوربه دول يا جماعه، وادي حبه شوربه تاني اهو من شوربه الكوارع. وعايزه اقول لكم ان انا لما حطيت البهارات حطيت رشه زعتر مع الاضافات اللي انا حطيتها، حطيت رشه زعتر. مش قادره اقول لكم جمال شوربه الكوارع عامل ازاي بجد، وهم بجد تحفه. يعني بقى لو عملتيها كده لا عاد حد هيقرف منها ولا عاد حد هيقولك مش حلوه، جميله جدا جدا جدا. تمام. انا كده جهزت اهو الخل والثوم بتاعي اهو. وعايزه اقول لكم بقى ان احنا في اسكندريه عندنا بيتباع عيش محمص. انا كسرته خلاص، بيبقى رغيف كامل كده متحمص، بيتباع كده جاهز، بنشتريه وبنكسره لانواع الفته دي. تمام. حبايبي انا جبت صاج دهنته زيت نباتي وصفيت الكوارع كويس قوي وحطيتها واديتها دهنه زيت خفيفه قوي بحته زبده، دهنه خفيفه، ورشيت عليها فلفل اسود وملح، ومسخنه الفرن من بدري وهدخلها تتحمر. حبايبي ده العيش الناشف اللي انا قلت لكم عليه محمص. بسم الله الرحمن الرحيم. وانزل بقى كده ايه بحبه خل وثوم وشوربه الخلطه الحلوه اللي انا عاملاها دي. تمام. انزل كده على العيش شويه. تمام. واجي بقى ايه بسم الله انزل يا حبايبي بالشوربه، بس نصفي بقى الشوربه من الاضافات اللي احنا كنا حاطينها، الجزر بقى واللوري والحاجات دي نصفيها. تمام. اهي هكمل بقى، يعني هكمل الشوربه وهرجع له. حبايبي انا عملت العيش بتاعي اهو، قلبته حلو قوي في الشوربه بتاعته. تمام. لما تشرب وانزل بقى بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. انزل بقى عليه حبايبي بالرز الابيض اهو. مش قادره اقول لكم الفته دي بتبقى جميله قد ايه. وعايزه اقول لكم ان انا يعني كنت زيكم، ما كنتش بعمل الاكلات دي بالامانه وما كنتش بحبها. لما جربتها بقى بالطرق اللي احنا بنعملها دي بجد تحفه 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 بجد. وكمان ما كنتش بعمل الكوارع فته، ما كنتش بحب اعملها فته الاول، صدقوني. لما عملتها بالطريقه دي والطحينه والليمون، جمال الشوربه مش قادره اقول لكم، ما يتقاومش. ادي حبايبي حاطين الرز اهو، والكوارع بتاعتي بتتحمر في الفرن. تمام. حبايبي اجي بقى انزل على وش الرز كده ايه بالخل والثوم اللي انا عاملاه اهو. تمام. هتاكلوا اجمل فته من مطبخ سلوى جوده. حبايبي وبكده عملنا الكوارع وحمرتها لكم في الفرن، وعملنا الفته الجميله دي، وجربوها هتعجبكم جدا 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 بنفس الخطوات. وحبايبي اشوفكم على خير في وصفه جديده من مطبخ سلوى جوده.